من وليت كن vérifier شحال كندوز يعني ديال الوقت في التليفون، كنلقى بلي كندوز 8 السوايع، 9 السوايع. ودابا يعني ننصحك صراحة انك تدخل دابا التليفون ديالك، تدخل ال paramètres وغادي تشوف شحال ديال الوقت خدمت في التليفون ديالك. غتلقى يعني en moyenne كتكون واحد من 6 حتى 7 حتى 8 ديال السوايع. تعرف شنو هي 8 ديال السوايع؟ طرحت على راسي هذا السؤال، قلت انا كنعس 8 السوايع في النهار، 8 السوايع سواء خدمة سواء قرايه سواء شي حاجه، كتبقى لي 8 السوايع، وفي التليفون كنلقى راسي مدوز 8 السوايع. كيفاش؟ فوقاش عاد كندير انا حاجة اخرى؟ لقيت راسي يعني كيفاش انا غادي نت concentrer على ال projet ديالي ونت concentrer على الخدمة ديالي وانا déjà 8 السوايع كتمشي لي غير في التليفون. هنا عرفت باللي خصني نحبس هاد les réseaux sociaux وبديت هاد التجربة هذه. اول حاجة درت شنو هي؟ هي انا désactiv يت les comptes، دخلت الانستغرام اوميد ريمايند désactiv يتو، فيسبوك كذلك، يعني باش ما يكونش عندي واحد الامل نهائيا، حيت قبل كنت كنحاول انني نقلع l'application وصافي، ولكني لا ولا limiter le temps. دابا لا، قررت انني ناخذ هاد التجربة هذه ديال انه voilà غادي désactiver le compte، ما نرجع له حتى انني نحس براسي انني كنقدر ن contrôler راسي، نقدر انني نتحكم في راسي. وكانت la décision في 27 شهر 10.